السلام عليكم اخويا، كي دايرين؟ هاني بخير، كلشي مزيان، كنوض تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الخبر تاني جديد اللي خرج البارح في 30 في شهر 10 2020. هو هاد الهجرة إلى كندا من بعد ما بعثت لكم الفيديو ديال الهجرة إلى أمريكا اللي خرج هاد الأيامات، ويقدر باقي فيه التسجيل ديال سنة 2023. اليوم خرج سميتو الهجرة ديال كندا حتى هي، اللي كتمكن لك حتى هي انك تمشي لكندا واحد المدة ديال 3 سنين، سواء انك تقرا سواء انك تخدم، ولا لوبطون السوق ديال شي حاجة الى غير ذلك. كيف ما كتشوفوا السيت ديالنا اللي ديال الوظيفة ولا السيت اللي كيتكلفوا يعني بلي زونفر دومبلوا ولا التوظيف. انا دخلت هنا لقيت سميتو لقيت القضيه ديال هي هادي رجع الى كندا. لقيت من بين يعني الشروط ديال يعني لو كندا باغاك غير بليس دو 1,200,000، يعني مليون وجوج و2000، مليون و100,000، مليون و200,000 واحد، يعني اللي بغات السنة ديال 2023. يعني هاد مليون و200,000 واحد، راه شي حاجة يعني هائلة بزاف. يعني شحال من واحد غادي بحال والو غادي تقبل الناس. بالنسبة للناس اللي غيتقبلوا في هاد الهجرة هادي، يعني سواي بارمي او يعني كلكو سوا دو فوتر ديبلوم، يعني خص ضروري يكون عندهم هاد الدبلومات هادو اللي كتشوفوهم هنايا. كاين هاد التكنيسيان اللي هو تكنيسيان عادي، تكنيسيان كاليفيين تكوين غير او اف بي بي تي، تكنيسيان سبيسياليزي باتيمون او دي، licence académique et pro, l'ingénieur d'application au d'état, الماستر ماتريزي تي او 10 الى غير، ولا الدكتوراه الى غير ذلك. يعني الناس اللي عندهم الدبلوم يمكن لهم يدفعوا هاد القرعه عادي. ندوفونو كيف ما قلت لكم، ندوفونو يعني immigrant au Canada. Vous avez le droit de travailler, soit تخدم soit d'étudier au plan d'obtenir après واحد 3 سنين كارتيك ديال السيجور باش تكون مواطن كنديان. بالنسبة للتسجيل سهل، أن خريتكم هاد السيت هذا غتدخلوا لهاد الوظيفة غتلقاو هاد السيت هذا. أنا غنحطو لكم في لا ديسكريبسيون باش يمكن لكم ديروا سميتو ديالكم. بالنسبة للسيت هو هذا، أنا اختاريت لكم السيت ديالو هو هذا. يمكن لكم تسجلوا اوتوماتيكمون فاش كتدخلوا اوتوماتيكمون هنايا. يمكن لك هاد السيت انك تسجلو يعني وتحيد ودير المعلومات ديالك. الفرق بين هاد السيت والسيت ديال الهجرة الى امريكا ان هادو ما كيطلبوش لك الكود ديال الباسبور بحال داك النهار فاش شرحت لكم في الفيديو. كنت يعني ضروري انك يكون عندك باسبور باش انك تسجل. هادي لا، هاديك بعدا كتشتي كتعمر هاد الفيشي بعدا كتعيطولك، وديك الساعات كتشوف معاهم. كتجي هنا اوتوماتيكمون كدير سميتك عبد الكريم، عبد العزيز، عبد العلي، على حسب السمية ديالكم نتوما. يا هاديك كتجي كدير التليفون ديالك، الايميل ديالك، كتكونفيرمي الايميل هادو مزيان. هاد دوني سونس يعني كتحاول هنا في لي زانفورماسيون ديالك، يعني كيكون لي زانفورماسيون هما جينيرال او سيفيل، يعني شي حاجة اللي هي موثوقة، نفسك تحط المعلومات ديالك موثوقة. فاش يعيطوا عليك وتمشي ودير الدوسي ديالك، غيلقاو المعلومات ديالك بحال ليطا سيفي ديالك وانت واش بنت ولا دري سميتو فين تزاديتي، خصوصا مرض دو نيسونس، التليفون ديالك والايميل ديالك الى غير ذلك. هادو شي حاجه اللي هي سونسيبل واللي هي اسونسيل اللي خاصك انك ديرها. بالنسبه للقرايه ديالك، يعني على حسب الدبلومات اللي كديكم، واش انت عندك كاليفان تكنيسيان، université plus 1 plus 2 bac plus 1 bac plus 2 الى غير ذلك. ليسونس بروفيسيونيل، ليسونس فوندامونتال، ماستر، مانجمنت الى غير ذلك. بروفيسيونيل حتى هي يعني اي حاجه عندكم يمكن لكم، ولكن هنا حطوا لكم الاختيارات ديال كاليفيون، يعني تقريبا جميع الاختيارات راه كاينين هنا، ماشي زعما شي حاجه نيفو. 3 سنين بين هي ليسونس سوا بروفيسيونيل، ها هي بروفيسيونيل. 4 الماستر ديالك، ها هو الماستر حطوا لكم هنايا. دكتوراه حتى هي الناس اللي عندهم دكتوراه، يعني شي حاجه نيفو دو ديبلوم واش هو
تكنيسيان ولا تكنيسيان ولا باك بلس 1 باك بلس 2 باك بلس 5 مانجمنت إلى غير ذلك. لي زاني دوبسيون يعني نتا خديتي الدبلوم ديالك دير نتا خديتي الدبلوم ديال ليطابليسمون واش هي بريفي ولا بيبليك ولا راك خديتي كانت بريفي راك خديتي مزيان داو ديبلوم مزيان حتى هو ديبلوم جوج على حسب الناس اللي عندهم ديبلومات كتار بحال مثلا كاين اللي عنده مثلا تكنيسيان تيجي حتى هنا كاين عنده مثلا تكنيسيان سبيسياليتي ديالو ولا ماستر عنده مثلا ليسونس تاعو كيجي كيديرها هنا الى غير ذلك. يعني هادو معلومات اللي هما ساهلين. ليكسبيريونس ديال الطرافاي هنا بروفيسيونال يعني الخدمه اللي كنتي مثلا انت ديجا خدام فيها مثلا خرجتي منها ولا مثلا انت خدام فواحد البوست الدبلوم ديال هنا ليكسبيريونس توتال دو طرافاي كور 5 دونير يعني شحال نتا واش 6 موا جوسكا 11 موا 12 موا جوسكا 23 موا الى غير ذلك. كاين اكسبيريونس يمكن لك ديرها مع 13 تجربه. choisissez aussi si pendant votre expérience de travail vous étiez واش عندك يعني واش انت ديجا مسجل في لاسين اس اس عندك واحد لا ديكلاراسيون ديالك في لاسين اس اس ولا عندك واحد الكونت ديال انابيك vous étiez être en stage entité par l'école يعني واش ديجا درتي شي ستاج حتى هو هي كتقول ليه ولا نو ديما وي او بيان نو. اوتوماتيكمون كتجي الكونيسونس يعني لينغويستيك لينغويستيك كديبيتون انترميديا افونسي. ديبيتون الناس اللي يلاه بادين انترميديا شي حاجه باساب يعني خدامين شويه افونسي شي الناس اللي هما يعني دايرين هادو هما اللي سميتو يعني انا كتلقاي كونيسونس لينغويستيك يعني انت بالنسبه لا لونغ ديال واش انت يعني يلاه با دو تو يعني ما عندك والو كاع عندك كتبدا شويه يعني كتهضر شويه بالفرنسي شويه بعدا انترميديا يعني متوسط فهمتي يعني مزيان خدام افونسي شي حاجه اللي هي يعني طالعه شويه لونجلي حتى هي خصك تعطيهم شويه شي حاجه الى غير ذلك حيت تما كاين فرنسا وكاين لونجلي في كندا الى غير ذلك. كتجي ليا افيك كندا هادي علاقتك انت مع كندا ياك قال لي كونيسيو بوكو كان كيابيت واش انت كتعرف شي واحد مثلا ساكن في كندا اذا كاين كدير وي علاش هما كيحطوا لك هذه اذا كنتي مثلا انت عندك شي واحد تما بلا هما ما يصيفطوكش باش يعذبوك معاهم ولا مثلا تمشي تشد ليهم واحد البلاصه ديك البلاصه ديالك مثلا اللي غيعطيوها لك تما خاص يعطيوها لواحد اخر اللي ما عندوش مثلا انت عندك عائله ما كاين مشكل يمكن لك تمشي عند عائلتك فهمتي كيفاش هذا هو. ايت فو ديجا فوني كندا واش عمرك مثلا انت مشيتي لكندا ولا مشيتي كدير وي ما مشيتيش كدير نو الى غير ذلك. كومون افيفو كوني كو كندا فين انت عرفتي هاد السيت هذا يعني منين جبتي انت هاد الكونكور فين شفتيه فين انت تسجلتي واش شفتي ميساج بوك فاسبوك الى غير ذلك افير بايما فيتو بايما بخير بايما ريتو امبلوا بايكا امي او بارون ايمي ماكونسون الى غير ذلك. انا لقيتو في الوظيفه ماروك هي كدير وظيفه ماروك كديرها هكا اوتوماتيكمون كتجي كتحط هاد البينساج كابشا هذا كتكليك اوتوماتيك على السميس ولا ريفيريسيون الى غير ذلك. كتخرج هذا الفورمولير يعني كيكون موثوق وكيكون عندك نهار شحال اللي غادي يعيطوا لك اللي غادي يعيطوا لك راه خاصك ديرهم هاد الفورمولير هادو. عندك شي حاجه شي اقتراح يمكن لك تتصل بهم مثلا على 0522 غير 0522 92 89 ولا يمكن لكم تتصلوا بيا ما كاين حتى مشكل نعطيكم بعض المعلومات على الاجراء هذه ما كاين حتى مشكل ومرحبا بكم. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله مزيد من التوفيق مزيد من العطاء. كيف ما قلت لكم يعني بغاو شي حاجه اللي هي كثيره كيف ما 1,200,000 راه مليون راه مليون وجوج مليون و200 ألف مليون و200 ألف مليون و200 ألف راه شي حاجة المغرب ما كيوضش مليون و200 ألف شي حاجة مزيانة. أنا كنظن بلي ألمانيا حتى هي يقدر غادي يخرج لك من كل داري يقدر غيبغيو حتى هما بزاف. أمريكا حتى هي راه دخلت شي حاجة اللي هي كثيرة. المهم هذا هو الفيديو جديد على سميتو ديال كندا. كنتمنى يعجبكم الفيديو ما تبخلوش ليا بلايك وجيم وبارطاج ما تنساوش تشتركوا لينا وتلاشيو باش لي يوصلكم جديد وكنضرب لكم الحصة في الحصة الجاية إن شاء الله مع فيديو جديد مع معلومة جديدة إلى غير ذلك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.